واحد الشاب مثلي من مدينة مراكش كيموت على شي حاجة سميتها شاكيرة، تقدر تقول مولوع بها، وما كانش عارف ان نهايته غتكون في طريق المثلية وبطريقة بشعة اللي ما غاديش تخيلوها. خليكم معنا حتى النهاية باش تعرفوا تفاصيل قصة شاكيرة ديال مراكش. فوزية من مدينة مراكش تزادت وكبرت في مراكش. سنة 1993 غادا تزوج، من بعد عام غادا تولد أول مولود ديالها اللي سماتو منير، من بعد عامين غتولد المولود الثاني اللي كان طفلة، وكانت عايشة حياة زوينة مع الزوج ديالها ومع الأبناء ديالها حتى لهنا كل شيء كان غادي بخير. فوزية من بعد وقعوا بزاف ديال المشاكل بينها وبين الزوج ديالها، بحال اي جوج ما تفاهموش قرروا انهم يطلقوا. باش المهم ولادهم راهم بيناتهم صافي واحد الجوج ما بقاوش مرتاحين، راه ضروري غاديين يطلقوا، وقع الطلاق بيناتهم. فوزية هزت وليداتها ومشات عاشت مع في دار والديها، عايشه معاهم بخير ما خاصها حتى خير، ولكن خاصها ضروري تخرج تخدم باش تعاون. خرجت تخدم، دازت مده يسر عليها الله، جمعت شي بركه، خدات ليهم دويره، مشاو تحولوا لهذيك الدار باش يسكنوا فيها. لكن واحد الملاحظه اللي كانت ان الدرب فين كان ساكن منير مع والدين الام ديالو ووالدين الام ديالو عائلته كلشي كانوا كيشوفوا منير كيدير واحد التصرفات غريبه، كيريح غير مع العيالات، ما كيجمعش مع الدراري، ما عنده صحاب ودراري، الاصدقاء ديالو كلهم دريات، في المدرسه كيكون مع الدريات، الحركات ديالو هضرته كل شيء ديال الدريات. لكن للاسف حتى واحد ما حاول ينصحو ولا يقول لي ان داك الشيء راه ديال الدريات وماشي افعال ديال الرجاله. دازت مده، تحولوا للدار اللي شرات لهم الام ديالهم كيف ما قلت لكم في 8 صورت، في بلاصه سميتها 8 صورت، وتحولوا معاه وتحولوا تماك. منير كبر فيه داك الشيء وكبر وبقى فيه داك الشيء. منير كل شيء فيه كان كيبين على انه عنده ميول ديال الانوثه، اي تصرف اي حاجه كيبغي يديرها كيديرها بحالو بحال الدريه. منير واختو وفاء غيجلسوا من المدرسه حيت شافوا راسهم ما بقاوش قادرين يعطيو نهائيا في المدرسه، بقات الام ديالهم خدامه عليهم. منير زاد كبر في السن ديالو وغادي يخرج ليها طاي طاي، ولا كيقول الناس ما تبقاوش تعيطوا عليا منير، عيطوا عليا شاكيرة، يعني صافي خرج ليها النيشان. الام ديال منير ملي عرفت بالخبر ما عجبتش الحال وجات عنده هضرت معاه، قالت لي كيفاش انا مسمياك منير وانت كتقول للناس شاكيرة؟ حاول يلقى لها عذر وقال لها انا راه ماشي حيت انايا كنبغي نكون بنت، علاش؟ قالت لهم قولوا لي شاكيرة، راه حيت كتعجبني الغنى ديالها وكنتصنت ليها، هادشي علاش قالت لهم. الام ديالو واخا كانت عارفه كيكذب حاولت انها تقبله، حيت ما كاينش اللي غيتقبلك من غير والديك. تمحات السميه ديال منير، كلشي ولا كيعيط عليه شاكيرة. اي حفله فيها البنات كيكون فيها، اي حفله مجموعين فيها المثليين كيكون فيها، ولا كيخرج غير مع المثليين ولا مشهور بسميه شاكيرة وكلشي عارفو راه مثلي. منير بقى على الحال ديالو حتى سنه 2019. الام ديالو كانت بحال اي العائلات معروضه عند والديها باش تاكل معاهم الكسكسو في يوم الجمعه. مشات هي وبنتها وفاء ومنير بقى وشاكيرة بقى في الدار، مشاو كلاو الكسكسو. ملي تمو جايين راجعين قالت لها واحد الطبيصه صغير، قالت لها تدي خوك باش ياكلوا. ملي رجعت عطاتو ياكل، بدا كياكل عادي، لقاتو مازال في الدار وكيتحتت مع الاخت ديالو. سال الماكله ديالو وينوض، بدا يجمع في حوايجو ويوجد في راسو باش يمشي لشي بلاصه. شافت عيات الاخت ديالو، ما عيات معاه، قالت ليه ما تخرج راه نص الليل هذا واعره الدنيا وراك عارفين الليل راه خايب. قال لها ما نقدرش، انا شي واحد اللي عرض عليا العيد ميلاد وكبر بيا وانا ما نمشيش عنده. صافي شافت عيات، قالت ليه هز السيرو ديالك معاك حيت راه نص الليل هذا. ومشى منير لهذا عيد الميلاد ديال الصديق ديالو اللي كيعرفو.
لكن منير قال لها بلا ما نهز معايا الساروت، حيت انا غنمشي غير واحد المده قصيره نبان في عيد الميلاد وغنرجع في حالي. اتفق هو واختو ومشى خرج مشى لهذا عيد الميلاد. منير مشى لعيد الميلاد، وصلت 12 ديال الليل وما رجعش للدار. الاخت ديالو تخلعت عليه، دازت مده عاوتاني صونات عليه التليفون طافي ديالو ما كيجاوبش. عيطت الام ديالها قالت لها منير راه مشى لعيد الميلاد ومازال ما رجعش. قالت لها غير تسنى دابا يرجع. تسنات عاوتاني واحد المده صونات، وصلت الجوج 3 4 أذن الفجر ومنير ما رجعش. تسنات الاخت ديالو غير تطلع النهار ومشات للبلاصه اللي مشى ليها في عيد الميلاد باش تشوف اشنو وقع للاخ ديالها. ما لقات والو، ما عرفت حتى شي حاجه. رجعت للبلاصه ديالو اللي كاينه في بيته في الدار، لعل وعسى يكون رجع، لكن ما لقاتوش. هنا الاخت ديالو وفاء حارت وخافت بزاف وما عرفتش اشنو غادا دير. عيطت عاوتاني الام ديالها وقالت لها راه ما بانش، لكن رغم ذلك الام ديالو ما بلغت لا دارك لا بوليس، لا ما بلغتش بالاختفاء ديالو، وقالت لها ربما كون راه عند شي حد دابا يرجع. داز النهار كامل اللي كان السبت ومنير ما رجعش، كيصونيو ليه التليفون ديالو طافي. السبت كامل وفاء بقات غير بوحدها، والام ديالهم كانت عند والديها وكتهضر معاه غير في التليفون وكتقول لها دابا يرجع دابا يرجع. وفاء باتت بوحدها نهار السبت. داز كامل الصباح سمعت الدقان، فرحت ربما غيكون هذا منير جاي. ناضت حلت الباب كيبانوا ليها رجال اللي ما عرفتهمش، سولوها قالوا لها واش انت الاخت ديال منير الملقب بشاكيره؟ قالت لهم قالوا ليها راه لقيناه مقتول في واحد البلاصه سميتها سيدي ابراهيم في النواحي ديال مراكش. الدريه تصدمت بزاف وهي باقا صغيره، تخلعت غوتت، تصدمت واحد الصدمه اللي خايبه بزاف وكانت. قالوا لها عيطينا على الام ديالك، عيطت على الام، جاو حتى هي خبروها بالموت ديال الابن ديالها، تصدمت بزاف غوتت، سكتوها، داو مع المستودع ديال الاموات باش يوريوها الجثه. شافت الجثه ديال الابن ديالها اللي كان متعدي عليه بزاف، كان فيه القميش، كان مضروب مهرس ليه الفك ديالو وشي سنان اللي باين بانه تعرض لبزاف ديال الضرب. هنا الخوت غادي يبدا التحقيق باش يعرفوا شكون قتل منير الملقب بشاكيره مراكش. عرفوا من الاخت ديالو ان منير كان غادي لشي عيد ميلاد. البوليس عيطوا لجميع الاصدقاء اللي كانوا في هذاك عيد الميلاد، لكن الخوت المفاجاه اللي كانت ان هذوك الدراري اللي كانوا في عيد الميلاد قالوا منير انه ما جاش نهائيا وما شافوش في هذاك النهار. يعني البوليس حيرين، ما عندهم حتى شي خيط وصلهم شكون قتل منير. البوليس جاتهم واحد الفكره انهم غاديين يديروا يقلبوا الكاميرات منين داز منير، ربما يكونوا شاف الكاميرات شادين منير مع من هضر مع من ركب مع من مشى. وفعلا قلبوا الكاميرات حتى لقوا واحد الكاميرا شدت منير وانه ركب مع السياره، وعرفوا الماتريكيل ديالها ومشاو قلبوا وعرفوا شكون مول هاد السياره، ولقاو بانه ولد السيكتور ديال منير وجارهم ساكن حداهم. مشاو البوليس للدار ديالهم، دقوا، خرجت الزوجه ديالهم، قالوا له فين هو فلان؟ قالت لهم راه 3 ايام دابا ما رجع للدار وانا ما بقيتش شفتو نهائيا. قالت لهم كنعيط ليه ولكن تليفونه طافي. البوليس هنا فهموا بان هذا السيد غيكون عنده شي خيط ضروري بالقضيه ديال المقتل ديال منير، لكن بفضل المجهودات ديال البوليس استطاعوا يقبضوا على هذا السيد ولقاوه في مدينه الفنيدق. جابوه باش يحقوا معاه، هضروا معاه في الاول، قالوا لي قول لنا شنو بينك وبين منير؟ قال لهم انا ما كنعرفوش، ما بينيش وبينه شي حاجه، ولكن معرفه قليله ديال حيت انه جاري وساكن حدايا. قالوا لي غير قول لنا شنو كاين، راه كاينين الكاميرات وكاينين التسجيلات. وراو الكاميرات وراو التسجيل ديالو شادينه مع منير، طلع معاه في الطوموبيل وهو انهار وبدا يعترف بهم. قال لهم انا نجيكم الصراحه، انا عندي ميول، كنميل للمثليه وكنبغي الرجال، ما عنديش مع العيالات. وكنت متفق انا ومنير غادي نتلاقى انا وياه وغنديروا شي جلسه وغنديروا ممارسه وغنديروا الى اخره. داك النهار هو اللي تلاقينا فيه، مشينا الدار، جلسنا، شربنا مع بعضياتنا، ارتاحينا، بدينا نديرو في الممارسه. قال لهم انا بديت كندير شي حوايج اللي ساديين على منير وضربته بزاف،
منير ما تقبلش الامر، ومن بعد الممارسه الاولى ما خلانيش ندير مع الممارسه الثانيه، وتماك فين ضاربنا بزاف. وداك الشيء اصلا اللي كان كيبان على منير حيت لقاو فيه الضريب بزاف. وملي قتلتو قال لهم وساليت معاه وعرفت راسي راه قتلتو، عاود مارست عليه عاوتاني وبساديه. الساديه الخوتيه كيعذب الواحد عاد كيمارس عليه. والصباح قال لهم ملي فقت وعرفت راسي وصحيت، عرفت راسي حيت كان مخمور، عرفت راسي انني غادي نشبع حبس وصفيت الانسان هزيته، ما كان عندي حتى حل هو انني نرميه في هذيك المنطقه ديال سيدي ابراهيم. وما لقيت حتى شي حل اخر هو انني نهرب وبعثت لمنيت سميتو بعثت للشمال فين شديتوني. هنا البوليس بعد الاعتراف ديالو غادي يتحكم ب30 عام، والضحيه كان هو الزوجه ديالو والابن ديالو زائد منير اللي صفاها ليه. خوت العبره من هذه القصه هو الوالدين خصهم يحظيو مع اولادهم بزاف، ومن بعد ما كيكونوا الوليدات ما كاينلاش طلاق، حيت الدراري كيعيشوا واحد الحاله نفسيه، يقدر يخرج مجرم، يقدر يخرج سفاح، يقدر يخرج مثلي، ما تعرف اشنو غادي يوقع. وحظيو مع وليداتكم، تهلاو ليا فراسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله.